السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد على القناة. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. الفيديو ديالنا ديال اليوم غادي يكون متابعة ديال الفيديوهات السابقة واللي هي تحضيرات العيد ان شاء الله. ولكن قبل ما ندخلوا في الموضوع نتمنى انكم اذا كنتوا اول مرة تشاهدوا القناة نتمنى انها تكون عجبتكم، وإذا عجبتكم ما تنساوش تشتركوا فيها وتحطوا لي اعجاب وتعاليق. اما الوصفه ديالنا كما لاحظتوا هي صابلي. هاد الصابلي هذا اللي كيكون يعني ساهل بعجينه وحده وكنشكلوا بها عده اشكال. اذا كانت الوصفه ديالنا ديال اليوم تعجبكم خليكم معايا لنهايه الفيديو. المقادير اللي غادي نحتاجو لتحضير هاد الوصفه، هنا عندي 250 غرام ديال الزبده اللي كتكون بدرجه حراره المطبخ. انا هنا وجدت 700 غرام ديال الدقيق، ولكن غادي نبقى نضيفها بشويه بشويه ونشوف شحال غادي تهز لي هاد العجينه، واش 500 غرام واش كتر. عندي بيضتين كاملتين، عندي ساشي ديال الفاني، عندي 4 معالق صغيره من خميره الحلويات، عندي هنايا شويه ديال الملحه، عندي كاس سكر سنيده، وعندي كاس زيت. غادي ناخذ هاد الزبده، غادي ناخذ السكر نخلطوه مع الزبده والسكر فاني والملحه. انا هنا من استعملت سكر سنيده يعني خاصنا نخدموها كتر هاد الزبده هذه، ولكن الا كنا خدمنا يعني سكر كلاصي كنخدموها واحد شويه حتى تولي لنا بومات ونحبسو. الا بغيتو تخدموها بالباتور يمكن لكم تخدموها بالباتور، يعني نتوما وشنو بغيتو تخدموا. بالباتور سي فري كتجي ساهله، يعني على هكا تبقاو نخدموها باليد. هنا كنضيفو هاد البيض، يعني حتى يندمج هاد البيض مزيان مع الزبده. عاد غادي نضيفو الزيت. هنا غادي نضيفو الزيت، كما كتلاحظوا معايا هنا يعني صافي هاد الزبده والسكر تخدموا مزيان مع الزيت والبيض. يعني هذاك السكر سنيده كنحسوا به انه دابنا، ما بقيناش نحسوا به في يدينا. عجبت لكم يعني ولا استعملنا سكر كلاصي كتجينا سهل من هذه تاع السكر سنيده، وبالباتور كتجي عاود كذلك سهل. ولا بغيتو تخدموها بالباتور، انا هنا زعما بغيت نبين لكم بانه نقدروا نخدموها بعده طرق، يعني نتوما وشنو اختاريتو. هنا غادي نضيف نصف الكميه ديال الدقيق، كنضيف لها هذيك ربع ملعقه ديال الخميره، وكنحاولوا نجمعوا هاد العجينه غير هكا غير بالصباع ديالنا. نبقاو نزيدو الدقيق، يعني
عندنا ميزاننا كنزيدو الدقيق حتى نقدروا اننا نشكلوا كريات بهاد العجينه هذه. هنا هاد باقي هاد العجينه يعني هنايا زدت 700 غرام كامله ديال الدقيق. غادي نزيد غير واحد شويه ديال الدقيق. ها شحال غادي نزيدها، يعني ما وصلش كاس ديال الدقيق اللي زدت لها، باش عاود ما تجيناش قاصحه، حيت لا العجينه ديال الصابلي ولا اي ديال الكاطو يعني ولا قصحناها بزاف الكاطو ما غاديش يجي هشيش وغادي يجينا يعني في شي شكل في الفم ديالنا من ناكلوه. وصافي هنا غادي نقسموا العجينه ديالنا باش نديروها ترتاح في الثلاجه على حساب واحد نصف ساعه، باش من بعد عاد نمروا وغادي نسرحوها ونخدموا بها الاشكال ديالنا ديال الصابلي اللي بغينا. قبل ما نديروها في الثلاجه ضروري ما نغلفوها، يعني هذه راه مساله بديهيه، باش نغلفوها عاد نديروها في الثلاجه ترتاح باش ما تنشفش. هنا من بعد ما مرت 30 دقيقه خرجناها من الثلاجه وغادي نسرحوها، ومن بعد كيبقى لنا الاختيار في الاشكال اللي بغينا حنايا نستعملوهم. ودائما يعني باش نورق الكاطو ديالي نفضل انني نستعمل بلاستيك غذائي او حتى هاد الورقه ديال البسطيله ما نرميوهاش، الورقه ديال البريك ما نرميوش، هاد الوراق اللي كيكونوا يفرقوا العجينه في الوسط ونستعملوها يعني هكا باش يعني حتى هي مزيانه باش نسرحوا العجينه ديالنا وكتكون اقتصاديه، يعني احسن ما حتى باش ولا درناها في الصينيه يعني كتجي مزيانه ما كتلصقش. وملي كنسرحوا هكا العجينه يعني بلا دقيق العجينه ديالنا ما كتيبش وكتبقى يعني رطبه. وهنا الاشكال يعني نستعملوا اللي بغينا على حساب من بعد حنا شنو غادي نديروا لهم، يعني في الشوكولات او نديروهم هكا نعمروا هاد الثقبه هنايا بالكونفيتور، يعني كيبقى لنا على حسب الاختيار. او يمكن لكم كذلك تقطعوا بكاس ولا بهكا بالقفل ديال الشقره بالبوشون ديال القرعه. وهنايا غادي نبقاو بحال هذا نقطعوه غير في هكا نديروه غير في شويه دقيق باش ما يلصقناش ونقطعو. اما بالنسبه لهادو اللي كيكون فيهم يعني هاد الثقب هكا من الاحسن انكم تغلفوهم هكا بالبلاستيك الغذائي، كيبقى احسن من الدقيق، لانه الدقيق دائما كيبقى يلصق لنا لداخل هاد العجينه ديال الصابلي وكتقطع، ولهذا من الاحسن نديرو هكا البلاستيك الغذائي نغلفوه وكنبقاو نقطعوه بكل سهوله، حتى الشكل ديالو يعني كيبقى هكا كما كتلاحظوا معايا هنا ما تهرستليش العجينه وبقات صحيحه. ولا كنا استعملنا غير المرشم بلا ما نديرو في البلاستيك واخا نديرو له الدقيق غادي تقطع لنا وتلصق لداخل. اما بالنسبه للجهه الاخرى اللي ما فيهاش الثقب يعني عادي هذاك نستعملوا المرشم عادي بلا ما نديرو له البلاستيك. وهنا من الاحسن باش نسرحوا العجينه نسرحوها سواء فوق طابي سيليكون ولا نديرو عاود البلاستيك الغذائي ولا الورقه ديال البسطيله باش تسهل علينا ونهزوها بكل سهوله. ولا كذلك عاود ناخذوا وحده هكا ديال الكوزينه نديروا لها شويه تاع الدقيق
وكنهزو العجينه ديالنا هكا باش ما تخسرش هكا بكل سهوله. حتى هذه كنوضعوهم مباشره في الفران، عفوا نوضعوهم مباشره في الصينيه ديال الفرن، والفرن نكونوا سخناه على درجه حراره 180 درجه. وصافي كنواصلوا هكا بهذه الطريقه، هذه نفس الطريقه حتى نكملوا جميع العجينه ديالنا. وكنكونوا اختارينا الاشكال واختارينا حتى يعني هذيك الديكوراسيون اللي غادي نديروها من الفوق. انا بالنسبه ليا لهذا الشكل المربع غادي نزينو بالشوكولات. في المول ديال الشوكولات غادي ندوب الشوكولات، من بعد غادي نتلاقاو باش هكا ومن في الوسط ديالو غادي ندوب سواء ندير فيه هكا فواكه مجففه او ندير فيه نسلي كراميل. نسلي كراميل باش نحصلوا عليه كنطيبوه كناخذوا نسلي الحليب المركز المحلى وكنطيبوه في طنجره الضغط، كنطيبوه فيها ساعه قل ربع. اما الا كانت يعني الطنجره عاديه كنطيبوه فيها ساعه ونص باش يولي لنا كراميل. اما يمكن لكم كذلك انكم تزينوها، يعني كديروا شوكولات سوداء وفي الوسط ديروا شوكولات بيضاء، يعني هذاك الشيء تاع التزيين كيبقى ساهل كل واحد وشنو كيبغي. اما هاد العجينه المتبقيه كنجمعوها من بعد ما نكملوا غادي نجمعوها ونوضعوها في الثلاجه ترتاح حتى هي واحد المده وعاد باش نخدموا بها. وكنبقاو بهذه الطريقه هذه حتى نساليو العجينه ديالنا كامله، وغادي نتلاقاو من بعد باش نمروا لمرحله التزيين. كما سبق لي ذكرت يعني الفرن مسخن على درجه حراره 180. اما المده ديال الطهي يعني ما كياخذناش اكثر من 15 دقيقه. لي صابلي كما هو معروف كيطيبوا في الساعه، يعني خاصنا نحضيو معاهم حيت ولا غلفنا عليهم غير واحد شويه صافي غادي يتحرقوا. هنا التزيين غادي نزينوه بالشوكولات وغادي نزينوه كذلك بالكونفيتور، ولكن الشوكولات هنا غادي نبديو بها باش ندوبوها. انا عندي الشوكولات الاسود اللي غادي ندوبو غير في ميكرووند، حيت الشوكولات الاسود يعني كيقدر يدخل الميكرووند. اما الشوكولات الابيض كنديرو في حمام مريم لانه جد حساس، ولا درته في الميكرووند يقدر يتحرق ويقدر عاود ما يذوبش مزيان، كيولي بحال اون بات بحال العجينه. ولهذا من الاحسن انكم تحركوه في حمام مريم باش يذوب على خاطرو ما يعني وما يخسرش. بالنسبه ليا هنايا ما غاديش نزيد الزيت في هاد الشوكولا هذه، كنخليها يعني هكا طبيعيه وكان غير ندوبها في حمام مريم. عفوا الشوكولا الاسود غادي ندوبوه في ميكرووند، كندير عليه واحد هكا كنبقى كل مره نحل عليه ونحركو ونمرو ونديرو مره ثانيه باش يذوب باش ما يتحرقش الكاع ديالو. وهنا الفوق كيبقى جامد يعني ما يذوبش. وصافي هنايا ذوبنا الشوكولاط وغادي نمرو نديروهم في القوالب. من بعد ما غادي نديرهم في القالب غادي ندخلهم المجمد لمده يعني ما غاديش ياخذوا لنا بزاف ديال الوقت في المجمد. ومن بعد ما يجمدوا غادي نتلاقاو باش نحضروا لي صابلي ديالنا. هنايا من بعد ما وجدت لي صابلي وجدت كذلك التزيين غادي نمروا باش نبقاو نلصقوهم. من الاحسن انكم توجدوا يعني جميع المسائل عاد تمروا لهاد المرحله ديال التزيين. هنا غادي نلصق الشوكولاط ديالي غير بالشوكولاط الدائبه، ولكن الشوكولاط كتكون يعني شويه بدات تبرد، ما خاصهاش تكون سخونه بزاف، لانه الا استعملنا الشوكولاط سخون يعني راه باينه غادي هذاك التزيين اللي غادي نديروه من الفوق غادي يذوب وما غاديش يجينا الشكل ديالو يعني واضح ومزيان. اما هنا بالنسبه للكراميل اللي غادي نستعمل عندي نسلي حليب مركز محلى اللي درتو في طنجره الضغط لمده 45 دقيقه. الا كنتو باغيين نديرها غير في الطنجره العاديه غادي تخليوها على حساب واحد ساعه ونصف باش يولي لنا كراميل. وكاين واحد الشكل اخر اللي غادي نزينو بالكونفيتور ديال لا فريز، غادي ندير عليه شويه سكر كلاصي وكندير عليه الكونفيتور ديال لا فريز. هذا الشكل هذا هو اللي غادي ندير فوق السكر كلاصي والكونفيتور ديال لا فريز باش يعطي داك الشكل زوين في الاحمر في الوسط وعلى شكل قلب. والان غادي نمروا باش نبداو التزيين. انا هنا كنت ديجا حضرت واحد الشكيلات، هنايا عندي هذا الشكل هذا ديال المربع. هنا غادي ناخذوا المربع ديالنا ونديروا فيه شويه ديال الكراميل، ومن بعد غادي نلصقوا فوق منه المربع ديال الشوكولات.
وكنواصلوا هاد العمليه هكا. بالنسبه للشكل ديال الورده اللي غادي ندير بيضه، كناخذوا صابلي ونديروا الشوكولاط البيضاء. كما تلاحظوا هنا معايا الشوكولاته البيضاء يعني راه مراهاش دايبه بزاف، بدات تجمد لنا. من الاحسن انكم تستعملوها هكا باش ما تذوبناش هذاك التزيين اللي غادي نديروه من الفوق. وهنايا عندي الشكل المثلث اللي فضلت انني نديرو بهذا الشكل هذا. من بعد ما درتو في الصينيه دهنتو ببياض البيض ورشيتو هكا بشويه ديال اللوز. يمكن لكم ترشوه بشويه ديال قوقاو او اللوز، يعني كيبقى على حسب الاختيار. وكذلك يمكن لكم تلصقوه بالكونفيتور ديال المشماش ولا اي مربى. انا هنا استعملت الكراميل. وكنواصلوا على هذا الشكل هذا حتى ننتهيو من جميع هاد. عفوا قبل ما نخليكم، هنايا استعملت واحد الشكل هكا، درت له دهنته حتى هو ببياض البيض ولصقت فوقه هكا رقائق ديال اللوز. ويمكن لها كذلك اننا ناخذ واحد المربع هكا ونغطسوه في الشوكولاط الذائب ونرشوه شويه هكا بجوز الهند. كما لاحظتوا معايا هنايا يعني هاد الشكلات اللي صايبناهم ساهلين بزاف وماشي صعاب. نتمنى انهم يكونوا عجبوكم، وغادي نخلي لكم في صندوق الوصف ان شاء الله نخلي لكم الصابلي اللي كنت شاركت معكم سابقا، واللي هو ما فيهش الزيت، يعني كنديروه غير بالزبده وتيجي رائع حتى هو. هاد الصابلي هذا ديال اليوم يعني صابلي اللي هو نوعا ما اقتصادي، يعني كنضيفو فيه الزيت وكيغير منا اكثر. غادي نخلي لكم الصابلي الاخر حتى هو في صندوق الوصف، ونتمنى انكم تجربوا هاد الوصفات هادو لانها فعلا وصفات جد سهله. كنحاول ما امكن انني نقلب لكم يعني هكا على وصفات اللي كتكون سهله وتكون ناجحه كذلك. وفي هاد الساعه هذه غادي نخليكم في امان الله ونضرب لكم موعد في وصفات اخرى وفيديوهات مجين ان شاء الله. الى اللقاء.